يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير إنه بما يعملون خبير إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين
فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم. ये थे माशाअल्लाह जामिया के उस्ताद हज़रत मौलाना फजल हकीम साहब। आप लोगों के सामने तिलावत कलाम पाक पेश फरमा रहे थे। मैं अभी नातिया कलाम पेश करने के लिए दावत देता हूँ मोहम्मद उमर दर्जे राबिया वाले को कि वो आकर नातिया कलाम पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाते रसूल सल्लल्लाहु